الشيطان तस्वीर देखना है। بسم الله الرحمن الرحيم إذا وإذا
بسم الله خلق الإنسان اقرأ
بسم الله الخلق بسم
والصلاة والسلام على سيدنا اللهم افتح لنا أبواب الخير اللهم افتح لنا أبواب الخير اللهم افتح لنا أبواب السعادة اللهم افتح لنا أبواب السعادة اللهم افتح لنا أبواب السلام اللهم افتح لنا أبواب السلام اللهم افتح لنا أبواب الرزق اللهم افتح لنا أبواب البركة اللهم افتح لنا أبواب الرحمة اللهم افتح لنا أبواب الودة اللهم افتح لنا أبواب اللهم افتح لنا أبواب اللهم افتح لنا أبواب الودة اللهم افتح لنا أبواب الرزق اللهم افتح لنا أبواب الرزق يا اللهم افتح لنا أبواب الجنة اللهم افتح لنا أبواب الجنة يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وفرق علينا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا معنا كما أمرنا يا إلهنا ما وعدتنا كما اللهم إنا دعونا كما فاستغفرنا يا إلهنا كما وعدتنا اللهم إنا دعونا كما فاستغفرنا يا إلهنا كما وعدتنا برحمتك
والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم